أثبتت أولا أن المتحف صالح ليعاد افتتاحه. المتحف مش محتاج لأي نوع من المجهود الكبير أو إعادة بناء، بل هي ترميمات بسيطة. وإذا كنا بنتكلم عن المبنى نفسه ويمكن افتتاحه خلال فترة وجيزة جدا، وفي نفس الوقت الأماكن المحيطة به يمكن إعادة استغلالها سواء لملحقات للمتحف أو لمناطق خدمية مرتبطة بها. طبعا إعادة صياغة الحديقة المحيطة موضوع سهل جدا. عندنا انتقلنا طبعا للجزء الثاني اللي هو الخاص ببيت المندوب سامي، اللي كان بيستخدم في نهاية العشرينات والثلاثينات وأغلق وعيد فتحه مرة تانية. وهناك أفكار كثيرة لاستغلال هذا المبنى اللي هو مبني بالطوب اللبن، ويمكن استغلاله لأشياء كثيرة جدا مرتبطة بالمتحف أو مرتبطة بالبيئة المحيطة بالمتحف أو بالفيوم كمنطقة أثرية وسياحية. كهذه أفكار كثيرة إن شاء الله سوف أدعو الدكتور محمد إبراهيم وزير الآثار إنه في القريب العاجل زي ما كنت متفق معاه يجي ونزور المتحف ونشوف إيه هي الخطة العاجلة التي يمكن وضعها بأقل تكلفة لبداية افتتاح ولو جزء من هذه المنطقة، ثم نمشي تدريجيا في إعادة صياغة المنطقة الخلفية سواء المقابلة للمتحف المفتوح اللي هو شبه خلص، وقامت المنطقة الأثرية في الفيوم بجهد كبير. وطبعا الأستاذ أحمد عبعال يعني شبه أنهى المنطقة المتحف المفتوح اللي يمكن زيارته النهارده، ولكن لازم برضو نؤهل المنطقة المحيطة بيه عشان السائح لما هيجي يزور المتحف وينتقل للمتحف المفتوح لازم يبقى برضو المنطقة اللي موجودة مؤهلة أيضا لتواجد السائح أو استقباله. طيب يا فندم، خطة التأمين في ظل الظروف الحالية؟ لا، خطة التأمين هي ده موضوع أولا هو ما هو احنا موجودين بقالنا 8 سنين المتحف مفتوح مقفول، ولكن طبعا عندما يفتح المتحف مرة تانية للزيارة وتحدد ملامحه وتحدد الأسوار اللي بتحيط به هتبقى طبعا مدرجة ضمن الخطة الرسمية لتأمين المتاحف زي ما هو متعارف عليه في جميع المناطق الأثرية والمتاحف. شكرا.